السلام عليكم. صبحكم الله بالخير. شو اخباركم؟ وما اخباركم؟ راح نجي لهذا المكان بعد السوق، اذا خلصت طبعا من السوق. هاي النار من كم سنة قال؟ 400 سنة أو 4000 سنة. 4000 سنة. مو بويه مع هذا الشيء. والمبنى أصلي من القرن 18 الميلادي. احنا فيها 20 غرفة، احنا ندخل بعض الغرف كلها نشوف المجسمات، نشوف الغرف داخل الغرف. هذا معبد المركزي، المعبد الرئيسي. ايوه. كان يتعبد فيها الكهنة الكبار، ما كان يدخل كل واحد. واللي فوق هذه غرفة الضيوف. ما شاء الله. غير عبدة النار مثلا كاتب معروف يبي يزور المعبد. غرفته فوق، شكل غرفة. ما يخلي له يسكن معهم في الغرف. وفي الزاوية هناك راح نشوفها سكن التجار. كان السكان في المعبد هنود عاديين يتعبدون. وفي مثلا في شهر مرة واحدة أو في شهرين كذا بس كان يزور التجار هذا المعبد. احنا ندخل غرف نمشي مع بعض عشان نشرح بعض الأشياء. تمام. تمام. اللي كان يسكنون في هذا الهنود يتعبدون، وكانت في كل غرفة مكان النار. طبعا الأرضية هذه جديدة بس في بعض الغرف راح نشوف مكان النار، وفي كل غرفة مكان الدخان. هذا مكان دخان. قبل الإسلام قلت لكم الأذربيجانيين كانوا عبدة النار بعد. وكان في هذا المكان، المكان اللي كان قائم معبد. هذا معبد الأذربيجاني كان موجود، بس يوم أصبحنا مسلمين ألغينا خلاص، خدمنا المعبد. الدنيا في قرن 2 وبعدين في قرن 19 الميلادي تشوفوا آثار النفط والغاز حول المعبد. طلعوا الغاز والنفط وانتفت نار الطبيعة في المعبد، وهم تركوا المعبد هكذا وراح. آخر شخص ترك المعبد كان في هذه السنة 1800 فرجعوا نفس الشكل، نفس الديزاين، نفس المبنى، بس سووا مرمي مستخدمين فيه. ومن هذه السنة في أيام الاتحاد السوفيتي 1964 فتحوا المكان للسياح. من 64 وهذا هو المعبد الحالي. طبعا هذه الأواني ما لها علاقة هاي البير مويه. يا سلام. شيء الحين ولا ناشف؟ آسف. فارسي أظن. فلاذي براد كمان يشبه النار. أبو حمد شوفوا اللغة الفارسية. شو مكتوب هاي؟ اللغة اللي فوق ايش اي لغة؟ سانسكريت، لغة قديمة وحاليا موجودة في الهند. وين؟ في الهند. هي أردية هذه. مو أردية. أردية غير، سانسكريت غير. شبيهة لها وايد. الطريقة. ما أدري. كتابتهم شبيهة؟ يعني كشكل انا ما اعرف الحروف. أنا شفت الهنود صح هم 60
الشاشة. شوف هذا النقاب قطار هذا الرجال رجال ولا؟ للرجال إيه. ليش يلبسون؟ أنا الحين أشرح ليش. هم في اعتقادهم أن حتى نفس الإنسان يمكن ينجس النار. يوم يتقربون من النار يغطوا وجهه عشان نفسهم ما ينجس. قدسوا النار. شوف وجهه. شكل هذا شو هذا يعمل الإسلام. أنتم المسلمين تقدسون الكعبة، يوم تصلون تتجهون للكعبة، نحن نتجه للنار نقدس النار. آلهتهم اسمها شيوا. شايفين اللي هو ذيل في الأفلام الهندية، راح نشوف صورتهم. هذا اللمبة القديم اللي شفناه في المتحف السجاد. بهاي الطريقة يصبر على حرارة النار. هذا مكان هذا مكان بارد. حاليا لا مو حار. لا بارد. هذا هندي. الحين ذاك هم الروس الرشديين. بس هذا شوف هذا الشخص بيده المزمار. في اعتقادهم ان صوت المزمار هذا كان شوي صوت عجيب. هذا الصوت يطرد الشياطين. هم يعزفون هذا المزمار قبل الوقت عشان يطردوا الشياطين. تشبه شو؟ ها؟ هم يوم يموت الشخص يحسبون يحرقون المكان الحريق. يعني يحرقون مبتغم في هذا. هاي الصورة جديدة صورة 3D. لأنهم كانوا ضعفاء. هذه هي على شيوا. شايفين في الأفلام الهندية دائما يعطون نفس هذا الأمر. اللي في الكاميرات. آلهتهم شيوا اسمه شيوا. بقوان ايه بس هذا فضوان ضعيف. هذا فضوان متين. بالبرد. صح ولا لا؟ في ملاحظة في شيء لاحظوه هم حاطين باط قصير. ليش؟ عشان يوم تدخل الغرفة تنزل راسك غصبا عنك تحترم النار. يعني في كل غرفة تبشرك ويا بشرى إذا وصلت. يعني هذا يا سجاد كان يفيها. ها؟ يسوي؟ يعذب نفسه. هذا صارم. اللي يصير شي يسوي. التاجر الهندي وهذاك الهندي ساكن. هذا يعطيه بيزات يتبرع وهذا يقدم له فواكه وبعد يحضر له الشيء. المعبد القديم. ليلى تعالي خليه يقرا عليك شويه. وين انت؟
والله هنود واصلين كل مكان. قبل التربية الهنود طلعت من المعبد شيء. بس بعدين ما يوم الهنود قالوا احنا يعني لا ما قالوا نبي احنا مثلا نعبد مرة ثانية او شيء. أو حق الحج وعمره شيء. مثل السياح قبل الترميم هذه الصور أثبات لأن هاي الصور تبين كأن ما تغير شيء نفس الدرب الأصلي. شوف أعضاء النفط خلاص يعني كله تحت الراس. يعني هم اول شيء حصلوا النار في هذه الغرفة روحها قاعد تولع بعدين سووا بعد مو في الغرفة واحد على العرض وواحد النايم مرتاح تعبان ينام اللي جالس يقرأ دعاء. البيت شيء أحسن عشان تحس إنك في زمن قديم أيام الهنود. وآخر شيء بدو هذا محمد الرئيسي شوف كيف يجيبون حجر كيف يبون فيديو هذا وابوي خلك جبل النار اللي فيها نار طبيعي. سعيد نايم الطريقة طاجة البعض صح؟ الحين ساعة 1. صباح الخير. وصلنا سوق المكسرات ننزل. هذا قدام سيدي. لا الحين ما لا لا خلي صراحة ممتازة.
وسامحونا على التقصيرات، يمكن صارت بعض المشاكل في المطاعم. قبل كان الوضع أسوأ من هذا، يعني قبل ما كان يعرفون إنجليزي، ما كان المنيو فيها مكتوب بالإنجليزي بالعربية. الحين في بعض المطاعم بالمنيو يكتبون بالإنجليزي بالعربية. أنا قبل كنت يوم أودي الضيوف القروب إلى المطعم كنت أتمشى بين الطاولات أساعدهم في الطلب. هل أنتم راضين عنا ولا؟ إن شاء الله أذربيجان عجبتنكم، راح تزورها مرة ثانية إن شاء الله. والشعب الأذربيجاني، والدرايفر يسأل يقول سأل الجماعة راضين عنا ولا؟ احنا صراحة استانسوا وياكم، الله يسلمكم، ومرة ثانية سامحونا على التقصيرات، الله يحفظكم. تقريبا بعد 5 دقائق نوصل المطار ان شاء الله. فرصة سعيدة صراحة، نشوفكم ان شاء الله على خير.